السلام عليكم شيرات، كراكم لاباس غايا؟ ان شاء الله نلقاكم في هذا الفيديو في احسن حال. خواتاتي، كيما راكم تشوفوا هادو مقتطفات لتحضيرات العيد الكبير. راكم تشوفوا هادو مجامر، هادو شوايات، هادو مجامر، شنقول خواتاتي، هادو بخور. هذا العيد الكبير اللي قبله نوجدوا له الحنة للكبش، نوجدوا البخور، نوجدوا السكاكين، نوجدوا مجامر تاوعنا، ويتعاد علينا بالصحة والهنا. كما راكم تشوفوا هادو مقتطفات العشاء، الفطور، الفاكهة عند حبيبتي في وهران. نط بكرت الصباح، وجدت القهوة أنا وأنفال وراني نتقهوى الصباح. صباح الخير عليكم اخواتاتي، كما راكم تشوفوا رانا نتقهوى انا وانفال. قالت لي ماما طيبي لي الحليب، راني طيبت لها الحليب ونط انا وياها شربنا القهوة. وكانت عندي قضيان، كنت نخمم يا ربي هذوك الصوالح اللي كانوا عندي بغيت نخدمهم ونقضيهم، علاه طولت عليكم وما رانيش واقفة مع اليوتيوب. الشيرات كانوا عندي صوالح، وكان عندي مرض، وكان عندي مول الدار مريض، ريح وربي رفد خيره ان شاء الله، وطلبوا له الشفاء من عندكم والشفاء لكاع المسلمين، ووقوف عرفه، وهذا عواشير يدخل علينا ويتعاد علينا بالصحة والهنا. الشيرات شنقول خواتاتي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. راني نتقهوى انا وبنتي الصغيرة، بنت ولدي صغيرة، راني نتقهوى انا وياها وهي تحكي لي وانا نحكي لها، وراني انا وياها. قالت لي وراكي رايحة؟ قلت راني حنواه، راني نقضي صوالحي. هيا في الطريق تلاقيت حبيبتي، قالت لي والله العظيم تفوتي معايا تفطري. هيا كملت صوالحي وخدمت واحد les papiers كانوا عندي. هيا راني نوجد في واحد الكواعط، شيرات هبلوني عليهم. هيا ان شاء الله بربي تقضاو ونكملهم. هيا رحت نفطرت انا وياها، قالت لي والله ما راكي خارجه تقعدي تباتي. هيا الشيرات قعدت بت، هي تحلف وانا نحلف، قالت لي قعدي باتي. هيا الشيرات بناتي تاني عاودوا لحقوني، هيا بتنا عندها. والصباح الشيرات اقضبت الطريق لداري، كملت نص الكواعط هيا وطلعت للدار. اما على العشية الشيرات هذا العشاء اللي دارته لنا، دارت لنا لا استغفر الله الشيرات، هذا الفطور دارت لي برانيه ودارت لي les frites بالكفته، وحطت لنا هذاك الفرماج والفاكهه وليمونات وال jus. وان شاء الله يا ربي الله يدومها نعمه ويحفظها من الزوال. وهذا الزيتون مرقد نبغيه هنايا وليمونات، والحمد لله ربي يخليها. وفي الليل قالت والله تنوضي ديري لنا الزيتون. نضت انا درت الزيتون وهي دارت الحريره ودارت la purée، ولا ما عرفتش ولا هذاك واه درت la purée. وهذا المطلوع تاني عجنته هي. اتعشينا مع لحقو بناتي، ايا اتعشينا عندها وفوتنا نهار وليلة عندها، ربي يخليها ويطولها في العمر والله يشافيها. ما قال لك تضحكي في وجه خوك الدنيا وما فيها. الحمد لله يا ربي. الشيرات شكون اللي يبغي الزيتون بالكروطه؟ انا نبغي الزيتون طاجين بالكروطه، ما نبغيش بريستيج كيما تاع العراس، نبغيه كي العادة والعوايد تاع جداتي وجداتك. هيا وغدوه من داك الصباح جيت للدار، قضيت صوالحي وكملت مع جوية 5 ولا هو انا والشيرات، شفنا المجامر، شفنا الشوايات، شفنا وصرفنا انا ومول الدار، شرينا غير صوالح تاع العيد الكبير كيما البصله، كيما الجوية، كيما الفلفله، كيما الزيتون تاع السلاطه. ايا تلاقينا اختي هاد الصوالح كاع غاليين، شوية شوية 80,000، هادي الكبيرة زعما شوية مليحة qualité شابه 80,000، وال qualité moyenne 50,000، والاخرى الصغيرة 40,000. الفحم. كاين 20 mille شكارة، كاين 40 mille شكارة. ايا هودنا مع المغرب انا والشيرات، شرينا حبل للخروف وشرينا مجمر صغير شوية. ما شريتش، شريت سفافيد تاع عواد الشواء. والسوق شباب والفاكهة تاني شابة. كل marché حنا عندنا مع المغرب معمر في رزيو. هذا العشية مع جوية 7 8 فتنا. شوفوا الورد يهبل، كاين واحد تما يبيع الورد ما شاء الله. الشيرات، هيا شراكم تقولوا الشيرات؟ هذا عيد بزاف غالي تحت الخطرة، بزاف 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 غالي. وهادو البخور، شريت البخور باه نبخرو نهار العيد ونهار الوقفة ان شاء الله. وصيامكم مقبول ودمكم مغفور ان شاء الله، ويتعاد علينا بالصحة والهنا الشيرات. كل عام وانتم بخير، وعيد سعيد وعواشر مبروكة ان شاء الله. هذا هو البخور، شريته 35 mille، شباب بزاف. سيته درته من جيت سيت شوية جاني شباب. ايا قلت نهار وقوف عرفة نكونوا صايمين شيرات، نصوموا، صيامكم في الجنة خواتاتي. هذا هو المجمر اللي شريته، شريت مجمر. احنا كل عام نشرو مجامر يتصداو ويخسروا، يعني الفال نديرو الفال. الفال راكم عارفين الجزائريين هادو هما كما قالك الواحد الحبل والمجمر والاعواد الشواء والسفافيد، حنا نقولهم السفافيد. ونوجدو خدمانا ونوجدو بواسينا. الشيرات في les commentaires، شكون اللي كيفي راهي توجد وفرحانة بهذا العيد والعواشير ان شاء الله؟ واللي ما عيدش العقوبة العام الجاي ان شاء الله. وكما قالك الواحد، اللي عيد يتفكر اخاه المسلم وجاره من البعيد. نتفكروا خوتنا ونتفكروا حبابنا، والكبش ما ناكلوش غير وحدنا الشيرات، صدقة، هذه هدية إلى الله. وشينا شوية خضرة، شينا الطوماطيس شيرات 8 mille، الكروطة 10 mille، بطاطا 10 mille، الفلفلة 30 mille الكيلو، هاد الجوية، الزيتون، كل شي غالي. السلاطة شريت تاني زوج ريصان. راه العيد تعرفوه. وهاد القزبر شريته والبصلة هادي هاد البورصة احنا نقولها قتة 15 mille، البطاطا 10 mille بترابها. هيا عجبكم الفيديو الشيرات، ما تنساونيش بال partage و les j'aime و les commentaires الزوينين. هيا عيد مبارك شيرات، باي باي، تعاد عليكم بالصحة والهنا.